نحطو. خاصة اذا كان عندك pinceau صغير راح تجي العملية سهلة في الخدمة.